السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سيلوكس في شرح كيف نثبت نظام الايباد على الويندوز. طبعا هو انا برفع لكم في description، هو يكون مضغوط. اول شيء تستخرجون الملفات، تضغطون click يمين، استخرج هنا. الحين استنى لما استخرج الملفات. طبعا انه يطول. طبعا الحين هذا المجلد، يعني الموضوع ما بسيط، بس انك تفتح المجلد. لما نفتح المجلد اللي هو هذا كله، يعني ما عليك منه، بس هذا اللي هو هذا التطبيق، بس تضغط عليه مرتين يفتح لك الايباد. يعني تضغط عليه الحين، نستنى لين يفتح. طبعا اللي هو هذا فتح معنا، بس يعني تضغط عليه مرتين يفتح لك كذا زي ما تشوفون. هذا هو الايباد. هذه الصفحة اللي بعدها، وهذه اللي بعدها. طبعا البرامج موجودة اللي تبعه طبعا، بس اللي تضغط عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم سيلوكس في شرح تثبيت نظام الايباد على الويندوز. وطبعا يعني مو بتثبيت بس، يعني الايباد يعني تجيبه على الويندوز. اتمنى like و subscribe وزيارة منتديات سيلوكس.